الرباط كما كنقولوا حنايا، وسالينا من هذا النقاش التافه، لانه حنا كنزلوا للتفاهه، كنولي تافهين حتى حنا، كنوليو ميوسين دوك les pages ديال التفاهة. يدخل ويخرج ويتقلب سمو والقافله حنا في السوق. سمحوا لي والله. موجود تبارك الله ياك ما شاء الله. شوف حنا كنبينوا للناس خويا، شوف حنا الحمد لله عندنا صدى الرحمة، كنبينوا للناس. ما محتاجينش، لا نحتاج ان نبينوا للناس. لا حنا كنبينوا، نحن نعرف من نحن كنعرفوا النفوس ديالنا شكون حنا. طبعا لا يهمني انني ننزل، خصني نطلع، خصني نمشي نحاوروا les Américains، نتناقشوا مع les Américains، مع les Français، نتناقشوا مع ناس. غادي ننزلوا للمستنقع، نمشيو نتناقشوا مع المستنقع، نتوسخوا. لا انا كيبان لي ما فيهش، انا كيبان لي ما فيهش حتى شي فائدة انني اناقش انسان وانت تهضر معاه الرياضة كينقص لك السياسة، تهضر معاه السياسة كينقص لك الاستعمار. المهم كاس دينا ياك، المهم كاس دينا ياك، ديناه ودينا عن جداره وديناها من حق. وحنا ما محتاجينش نقولوا هذا الشيء، احنا عارفين شكون حنا، وحنا عارفين من نحن، حنا عارفين النصرة. لا ما غاديش ننزل للارض اصاحبي. واش حنا دابا غادي نرجعوا للور؟ الناس كتزيد القدام، الناس كتزيد القدام. غادي نرجعوا نتحاور مع واحد مازال ما تيعرفش الحليب ديال البقرة من الحليب ديال المعزه من النيدو، وما كيعرفش الفرماج وما كيعرفش باقي كيخطبوا بالبنان اصاحبي. الخطابة بالبنان، كتخطب بالبنان. شي حنا فين كنديو دوك الدفوع وما كيديوش. لو كان غير زاد البنان دابا دابا تيديروا الطنبوله، تيديروا كيلو ديال اللحم. الاسم سمعني اللي كيسول على الاسم تاع محمد السادس، سمعنا المسلم اللي كيسول على اسم محمد السادس هو محمد بن الحسن بن محمد بن يوسف العلوي بن الحسن الاول. زيد كل شوف انت تبولي شكون باه. شوف هو ضحية اعلام فاسد. شوف حنا بهذا المنبر بدا كنشكر التوانسة يا سيدي. حنا الملك ديالنا واخا نكونوا جبناه من جبناه، قال لك راسي عندي والناس وحله فيه. واش هادشي كيهمهم؟ ولكن تشوف المشاكل اللي عندهم بلادهم لو كان يحلوا منها غير واحد. ما تدخلوش هذا الامر هذا كيما شوف ما جاوبوش بحال هذا ال audio. الشيء المسلم المغربي عرفتي شنو كيبقى فيا انا؟ كيبقى فيا واحد الفئة فعلا. كاينين الناس اللي نقيين في الجزائر، كاينين الناس الا من رحم ربه. كتبقى فيها واحد الفئة كبيرة انها مسكينه غادية تيلعبوا بالدماغ ديالهم دوك الناس ديال دوك les généraux للاسف سارحينهم بحال الراعيه. وتنتمنى اليوم ان شاء الله يرحم ماشي les généraux الكبرانات. رغم هاد التكنولوجيا اللي كاينه تخرجوا من المستنقع اصاحبي، دخلوا الانترنت، بحثوا قلبوا وعاو شي شوية. لا غير على حسد على لا حول ولا قوة الا بالله. كيشربوكم شي حاجة في ذاك النيت ولا شي. الله ياخذ الكراغيله الحق، الله ياخذ فيهم الحق يا ربي، تبين فيهم عما قارب والله. مومو كنعرفوك خليك في العيد وتلقي العنان ديالك. ايوا بزاف على هذا الحقد، بزاف على هذا. لا عندها الحق والله. دابا شوف دايرين live، حنا دايرين live بيناتنا فرحانين، وهما تيطلعوا. لو كان تشوفي الناس اللي راهم دايرين ال tour باش يطلعوا، راه ما كنطلعهم، راه تقريبا غير العلام ديالهم، غير هما اللي باغيين يطلعوا، غير هما اللي باغيين يطلعوا. لا خلينا اختي ال live ديالنا نقي. نشوف شي واحد، شوفي الا كان شي واحد محترم. شوف شنو غايقول. ها هو غادي تشوفي، ها هو غيطلع. غنطلعوا هاد دياز اللي دار دياز. خليه شوف هذا live بالعكس. تفضل. نحاول نقدروا. يلا خويا تفضل. يلا تفضل. سمح انت داير ال tour، قلنا ما نخليوكش دير ال tour. لا ما نديرش ال tour، انا jamais ندير ال tour. راه مولفين، راه مولفين بلا chaîne. يلا السلام عليكم. حاولوا سير الموسيقى، سير الكلب صباحاتو لله، سير. non مالو غير خليه يقول. شنو امك ما سمعتيهاش؟ صافي بدا بها ما سمعتوش. ها هو سير الموسخ، سير تهبط، سير هبط. الفاظكم تعبر عن مستواكم الثقافي. كلامكم والفاظكم تعبر على من انتم. حنا راه حنا وسيروا اللايفات ديالكم، سيروا اللايفات ديالكم، عطيونا الاتساع. شوف اختي ملي كيطيحوا الهضرة هكا. راه تيعبر غير على ال niveau الهابط ديالهم. وإلى niveau عندهم الله يهديك. حنا ما بقاش يعني ونا كاع حنا مربيين الحمد لله. عرفتي شنو كان، عرفتوا شنو كنبغي؟ ما كرهناش يطلع واحد جزائري مثقف ويقنعنا ويهضر معنا باسلوب واحترام واحترام الراي. واش يقول لك واحد القضية، بوحبه راه كيدخل بالتقيه، تيدخل بالتقيه، تيدخل لك بالتقيه والطاطا وحنا خاوه، لابد يكملها بالسب، لابد على يقين. والله الا كانت. شوف بعدا هذا اللي تيخطي في الام، ياك الوالدة ديالي شنو دارت ليه؟ هذا اللي تيخطي في الام، ما عرف هاد الام واش حيه واش ميته واش هادي، وتيقول لك واش محترم اللي باغي يمشي، وكيقول لك باغي ندير هادشي للوالده، ماشي حتى شي وحده صغيرة ولا. حسبي الله ونعم الوكيل في التربية ديالهم، ناس ما شاء الله عليهم ما عندهم لا تربيه ولا حتى شي حاجة، وحنا نبقاو ناس عندنا تربيه الملوك، ما تنعايروش وما تنطيحوش الهضرة. وانا ضد واحد الحقيقة، البارح درت واحد ال live في الليل، واحد المغربي من كثر ما هو موالف كيخطيو فيه ويعايروا فيه، طلع بدا تيعاير جوج مرات. قلت له يا ودي هاد الناس اللي طالعين معانا ما غاديش تقدر تعايرهم الا ما هما ما عايروش. حق الله العظيم الا هبطوا، واخا هبطوا قلبي ما كانش ما باغياش نهبطو، ولكن حتى ما بغاش يتحكم في نفسه هبطوا. الاحترام واجب. شوفي جنات، انا كنصيحه ما عمرك ما تهبطي خوك المغربي كيما بغا يكون. لا ولكن شوفي، اسمعيني نقول لك جنة، اسمعيني هو غادي يسب ولكن ما غاديش يخسر الهضرة، كوني على يقين، لحقاش المغاربة مربيين، فهمتي؟ غادي يسب بطريقته ولكن ما غيخسرش الهضرة. حنا كنا في موضوع الفرحة وهو ثاني جبدها معاهم سياسة، وحنا ما باغيينش موضوع السياسة. واش شي واحد اللي يستفزو من لايفات اخرين، ماشي من ال live ديالي البارح. هذاك طلع غير تونسي، طلع باش يبارك لينا، والحقيقة كان راجل محترم وبقى علينا نتوما الله الحمد لله ومبروك عليكم. كان مقلبو ولا كان hypocrisie ما عارفاش، ولكن هو طلع باش يبارك لينا. احنا ما عندناش الحق ثاني نخطيو فيه ونبقاو نهبطوا فيه ونقولوا يعني نتوما موالفين في بلادكم هذه. لا، حنا التوانسة الحقيقة كاين واحد الاقلة كما قالت الاخت كبيرة اللي قليله، ولكن كاين اللي كيبغيونا يعني الحقيقة. اش من الا كنتي محترم طلب لي شي شيء وغنطلع صباح طلعيني انا غنطلع. شوف هذا العقل عندك، والله ما عرفت من هو، ما عرفت حتى انا دايرين tour. هو هذا، هو انا partage لك، شتي؟ انا ما شفتوش. قولوا طلب كاس، قولوا طلب كاس. هذا اللي يكتب لي انا اللي راني انا طلعيني، انا طلع لاكوست تمساح، سميتو لاكوست. هو يمكن دير واحد العلامة ديال لاكوست تمساح، قلب عليها. هو قلت لك كتب لك انا هنا، يلا نشوف شنو هو. أو داير تمساح، داير تمساح. هذا الأول ماشي هو، هذا ماشي هو، ماشي هو. داير تمساح. شتي فاش شي الإنسان الواعي اللي كيناقش واحد الموضوع، أولا كيدير واحد الدائرة على راسو، وهذيك الدائرة هذيك كتسمى الحرية الشخصية ديالو، كيدور فيها وكيبدا يهضر فيها. وقلت على دائرتي وما ندخلش عندك وما تدخلش عندي، دافع على الفكرة ديالك وندافع على ديالي، قنعني ولا نقنعك. اما باش تجي وتدخل في الخصوصية ديالي ولا تجي تهجم عليا ولا كذا ونهضروا في الرياضة ونقص الطبيعة نهضروا، اللهم شوف انا افضل يهود مغاربة والغلط كما هادشي اللي حكيت الطبيعة اليهود، كاينين المغاربة يهود ولدوا في المغرب وكبروا في المغرب ودايرين التجارة في المغرب وكيهضروا الامازيغية وكيهضروا العربية وعندنا اليوم علاقة وحكيت على الدموي. وأفضل أن أتعامل مع يهودي في أقولها وأكررها ما فيكم ثقة. وأنا معك، لا أعمم ولا أعمم ولا أعمم ولا. هذا أمر يخصنا هذا أمر. أنا طلعت لكم غنشوفوا واحد واحد. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي راكم لاباس؟ الحمد لله. والله راه يا واش غتقول في هاد النازلات؟ كيف غنقول انت راك تقول تفضل يهودي على جزائري. لا قبل كنت طالب كاس قلنا علاش كنتي باغي تطلعي وخلينا متطبع. حنا دابا اول كاس افريقيا. اعطيني راي ديالك واعطيني وجهه النظر ديالك وعطينا فضل اللي بغيتي. هذه وجهه النظر ديالي غتحترمها وعطينا وجهه النظر ديالك، ما تدخلش عندي في الدائرة. انا وجهه النظر تاعي نعم. انكم هذا الكاس تاع انا واش نقول لك دوكا، نقول لك مبروك عليك ولا واش نقول لك؟ حبيت قول داك الشيء اللي بغيتي اللي في خاطرك، حنا غنسمعوا غير يكون حاجة. حنا ما محتاجينش التبريكات كشعب، ما محتاجين حتى شي حاجة، ديما مبركين غير ريوسنا. انا واش لاحظت انكم نتوما المغاربة دائما ديروها كحلة ومن بعد توليو تلعبوا دور ضحية، اللي حنا مظلومين وحنا فينا وحنا فينا وحنا فينا، وانتم تستفزوا الناس، تستفزوا. خلي اختي يكمل، غير خليه، حنا غنجاوبوا. حتى واحد شوف انا نشوف في live، نشوف في live طلعوا، ما تخليوش الجزائرية يهضر. ماشي كلشي ال live، هذا live بوحدو. خليك انا شوف اللي كتعطي live، نقول لك ما تجيبليش مشكل اللي كان في live اخر وتحطو في هذا ال live. ما لحقتش، انا قلت لك ال live تاع هذا ال live تاع محترم ça va، راني نشوف فيكم تهضروا قرايه وانتم باينين الناس العرب ما راكمش صغار، تعرفوا شوية، وكبير ربي وصغير الشيطان. ماشي هو كما لاحظت اللي نتوما تستفزونا وممكن يسبوكم ونطيحوا لهم واللي تقولوا حنا ما ربحناش. باش كنستفزوا فين كاين الاستفزاز الجزائري؟ لا انا حكيت عليك دوكا، كنحكي عليك. فين هو الاستفزاز؟ عطيني معاه. انا غير واحد سؤال اخر مع الاخت. قبيلة كنتي داير ال tour، لا كنتي داير ال tour وسمعتي طلعت واحد الجزائري طلع وسمعتي قال لي سبك، سمعتو ماشي تبني انا، قال لي غندير لامك، سمعتها ولا سمعتهاش؟ واش بالنسبة دابا حنا اللي حنا كنستفزوا ولا هما اللي تيخرجونا على المكانة ديالنا ولا الاحترام ديالنا؟ الوالدة ديالي ديال اي واحد عجبت له تيقول لي هضروا لي كلام العيب. حنا كما قلت حنا ناس كبار، ما ماشي واحد يطلع فيك على الهضرة، حنا عندنا الاحترام. انا نحترم، انا احترمتهم انا، علاش ما تقولوش؟ تفضل. لا ما تحترم، راك كتحترم. عطينا شنو رايك في هذا الموضوع هذا، وشنو رايك في العلاقات العامة؟ مرحبا، خذ راحتك. العلاقة بين الجزائر والمغرب محال صفا، même الا كان صفا. خليني نهضر. même الا كان صفا عمي تبون وصفا الملك تاعكم، الشعب تاعنا ما راحش يرضى بكم، parce que نتوما فسدتوا معنا. شكون نتوما باش ترضاو بينا؟ شكون نتوما؟ لا هما الشعب. شنو خليه يكمل. شكون بالك ملي لا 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 واش حنا داخل منهم ولا شي حاجة منهم شي حاجة؟ لا هو كيطارد. ما رضاوش بكم نتوما، شفتيهم بزاف. وراه غيجاوب، غير خليه يسالي وغيجاوب. لا ما نخليش يسالي، ما نخليش يدوز السم في العسل. اولا الرمال البكري، دير حرب الرمال، عطيناكم طريحه. درتونا خيانة مع الحسن الثاني. اش من خيانة؟ عطيناكم طريحه، اش من خيانة درنا؟ انا قريت عليكم، انا قريت عليكم. عارفه اخويا، اسمح لي باللي ال live اللي درناه اليوم راه درنا كاس افريقيا، حنا ما دخلنا في السياسة، دايرين live على كاس افريقيا. شوف حنا دايرين كاس افريقيا دابا، علاش هادشي تهضر لي على موضوع؟ مع من كتهضر يا جنة الله؟ انا دايرة كاس افريقيا، ما بغيتش نهضر على السياسة. غدا غادي نديروا لكم موضوع تاع السياسة، اليوم دايرين كاس افريقيا. كاس افريقيا، كاس افريقيا راكم بديتو في الاحلام. ديناها يلا وزيدي معاه، زيدي معاه. عطيناها بالرجال، ديناها بالرجال، ديناها بالرجال، وديناها بياكم، ديناها على الاستحقاق، ماشي فيكم الشمايت. شوفي انا ما عنديش نهضر خويا مسلم دخلت كرده. شوف الله يرضي عليكم، شوف المهم شوف اولي شحال عمرك انت باش تعرف التاريخ؟ ما يهمش شحال في عمري، ما يهمش، عندي 29 سنة، 29 سنة. هذا الشيء يعني من بداية التسعينات، العشريه السوداء تقريبا 30 97 خلقت انا 1997، بصح كان لي بابا انا جدي مجدد. يحيى الراية الوطنية من طنجة العالية تالكويرة الغالية. عاش يحيى الراية الوطنية من طنجة العالية تالكويرة الغالية. عاش يحيى الراية الوطنية من طنجة العالية تالكويرة الغالية. عاش يحيى الراية الوطنية من طنجة العالية تالكويرة.